يا بحر غرام يجمعنا يمنحنا حبا وأمانا، يسقينا شوقا وعطاء ويزيد الأرواح حنانا، ويزيد الأرواح حنانا. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. زرع السعادة، أن تغرس السعادة في البيت والأسرة، هذه عبادة. يعني أنك تعيش علشان تسعد هذا المنزل، هذه عبادة. أنك تعيشي علشان تسعدي هذا المنزل، هذه عبادة نتقرب بها جميعا إلى الله جل وعلا. طيب يا شيخ محمد، إزاي عبادة؟ يا جماعة، ألم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم، فإذا كان هذا المسلم زوجة فالأجر أعظم، وإذا كان المسلم زوجا فالأجر أعظم، إذا كان المسلم أو المسلمة ولدا أو بنتا فالأجر أعظم. نحن نحتاج أن نزرع في البيوت سعادة. يا جماعة، البيوت امتلأت شقاق ونزاع، اكتئاب وألم وحزن وضيق، وأصبح الأفراد يفرون والناس تعيش في جزر منعزلة، الابن في الغرفة، البنت في الغرفة، الأب على التلفاز يقلب القنوات، الأم في مطبخها أو في غرفتها. هذه المشاكل سببها عدم وجود زرع للسعادة. يعني نجيب زرع كده اسمه زرع سعادة بيتباع في المشاتل نحطه، يعني نحط قصرية زرع السعادة في البيوت. لا، أن تزرع السعادة بكل كلمة جميلة، بكل ابتسامة رائعة، بكل تعبير أو ثناء، بكل موقف تشعر فيه الزوج أنك تحبه، تشعرين فيه الزوج أنك تحبينه. النبي عليه الصلاة والسلام خرج يوما مع أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها، وخرجت معه في بعض أسفاره، فقال للجيش: تقدموا، أو قال للقوم: تقدموا حتى غابوا. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم: تسابقيني يا عائشة؟ قالت: نعم يا رسول الله. فتسابق النبي صلى الله عليه وسلم مع أمنا عائشة رضي الله عنها. قالت أمنا عائشة: وكنت خفيفة لم أحمل اللحم، لسه ما زلت شابة صغيرة، لم يثقل جسمي ولم يحمل اللحم، فسبقت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومرت أيام ونسيت، وخرجت يوما مع النبي صلى الله عليه وسلم في بعض أسفاره، فقال للقوم: تقدموا، ثم قال: تسابقيني، فسبقني رسول الله صلى الله عليه وسلم وضرب على كتفي وقال: هذه بتلك، يعني واحدة بواحدة. تخيل بيت أكرم الناس فيه، وأكبر الناس مكانة فيه، وقائد الأمة كلها فيه، يسابق زوجته. احنا يا جماعة، يعني لو فكر أحدنا أن يقول للزوجة: تسابقين، تقول أنت مجنون، يعني سابقك هنا يعني، أو كيف ذلك؟ فكيف لو أننا أردنا أن نزرع سعادة في بيوتنا كما فعل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكما بادر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى إسعاد زوجه. أمنا عائشة تحكي أن الحبشة جاءوا يوما يلعبون بالحراب في المسجد، ينشدون الأناشيد، يمسكون الحراب، يعني لا أتصور كيف ذلك، لكن أشبهه عندنا بمسألة ضرب العصي عند أهلنا في الصعيد، واحد يمسك عصاية والثاني يضرب في هذه العصاية وينشدون أناشيد ويقفزون ونحو من ذلك. وكانت أمنا عائشة تقول: كنت صغيرة، قالت: فرفعني أو حملني رسول الله صلى الله عليه وسلم وسترني، وأنا أنظر من وراء الحجاب، من وراء الستارة، أنظر إلى الحراب حتى طلبت أن ينزلني فأنزل. يعني لم يتعب النبي عليه الصلاة والسلام، ولم يقل يعني خلاص كفاية فرجت عليهم، ولكن جعلت أنظر. في بعض الروايات يعني تقول: فجعلت يعني أطيل النظر حتى يعني أجد من السعادة التي أجدها، والنبي صلى الله عليه وسلم يسترني أو يحملني أنظر إلى هؤلاء الحبش وهم يلعبون بالحراب في المسجد. هذه المعاني معاني سعادة يجب أن تزرع في بيوتنا وبين أولادنا وبناتنا. كثير من الآباء والأمهات يفتقدون وضع السعادة في البيت. يا جماعة، بناكل صح على السفرة، وبنتكلم كثيرا، وبنتفرج على التلفاز كثيرا، وبندخل غرفة النوم وبننام. طيب لما لا نمارس بعض الألعاب؟ تشترك الأسرة كلها في لعبة، تشترك الأسرة أو الأبوين في لعبة، يشترك بقية الأفراد في لعبة أخرى، نشعر هذا المنزل وهذا البيت أن هذا هو الدين الحقيقي الجميل
الذي بينه وعلمه لنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. ازرع السعادة في بيتك بأن تثني على هذه الزوجة وتمدحها، وازرع السعادة في بيتك بأن تثني على الزوج وتمدحينه. ازرعوا السعادة بعمل المفاجآت، بعمل الحفلات. ازرعوا السعادة بأن يكون هذا البيت موطن لكل خير. يعني ليست مشكلة أن تفاجئ زوجتك بهدية، وليس مشكلة أن تفاجئ الزوج بهدية، وسيأتي معنا ربما حلقة خاصة بالهدايا وكيف يمكن أن تكون سببا في إزالة كثير من الخلافات والنقاشات والحزازيات بين الأزواج. لكن زرع السعادة موافق لهدي رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ولا يحسب ذلك شيئا من التنزل أو التبسط، بل الرجل مأمور أن يتبسط لزوجه وأولاده ولا أن يترفع عنهم، وهو لا يمكن أن يكون مقبولا منه الكبر حتى على الزوج والولد، لأنك في مرحلة ومكانة وبيت وأسرة يستلزم منك ذلك المنزل وهذا البيت أن تكون رفيقا متواضعا كما كان النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. حتى إن بعض أزواج أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا يقولون إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم ينادونه باسمه، ينادونه يا رسول الله يا محمد. يعني هذا قول قيل عن بعض النساء. وكانوا يقولون لبعض الأزواج لماذا تمنعوننا أن نراجعكم وإذا كان أزواج رسول الله يراجعن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. هذا الرفق واللين والتواضع من رسول الله صلى الله عليه وسلم كان وضع لأساسات السعادة في المنزل. كأنك بتبني عمارة كبيرة جدا وبتضع أساسات للعمارة، أساسات سعادة، حتى تستقيم الأسرة وتمضي ويعلو هذا البناء على السعادة بإذن الله سبحانه وتعالى. هل تقصد يا شيخ أنه ممكن يكون في بيت من غير منغصات ومن غير أحزان ومن غير خلافات ومن غير أوجاع؟ لا، لا أقصد ذلك. كثير من البيوت سيكون فيها خلافات وسيكون فيها أحزان وسيكون فيها منغصات، لكن الزوج الذكي اللبيب والذي يقلب الأمور من الحزن إلى السعادة، والزوجة اللبيبة العاقلة هي التي تستطيع أن تغير الأمور من الألم والشقاء والحزن إلى الفرح والسرور والسعادة. وهذا فعل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم مع زوجاته في كل الأوقات والأحوال. كان صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج إلى السفر أقرع بين نسائه، يعمل قرعة بين النساء حتى يعني تخرج معه بعض النساء إلى السفر، وهذا من باب السعادة، فهو يشعرهم أنه يحتاجهم معه في سفره. فخرجت القرعة على أمنا حفصة وأمنا عائشة رضي الله عنها، وخرجوا الاثنين مع النبي عليه الصلاة والسلام في السفر. في الطريق قبل غروب الشمس كان من عادة النبي صلى الله عليه وسلم أنه يجعل جمله بجوار جمل عائشة، هو يحب عائشة صلى الله عليه وعلى آله وسلم، فيقضي أغلب الوقت يحدثها، لكنه أيضا يأتي إلى جمل حفصة. فقبل أن يفعل النبي صلى الله عليه وسلم ذلك قالت أمنا حفصة لعائشة: ألا تركبين جملي وأركب جملك فننظر نجرب، يعني تعالي أنت على الهودج هذا وأنا آتي إلى الهودج هذا وكل واحدة تجرب. فركبت أمنا حفصة في هودج أمنا عائشة، وركبت أمنا عائشة في هودج أمنا حفصة فوق الجمل، وكان النبي يعرف الجمل، فجاء النبي بجوار جمل أمنا عائشة رضي الله عنها يحدثها ويؤانسها، فوجد فيه حفصة، فأكمل النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم هذا المسير والطريق، وافتقدته طوال الطريق أمنا عائشة رضي الله عنها. وكانت خطة من أمنا حفصة أنها تريد أن تؤانس النبي وتجالسه وتستمتع بالحديث معه. فلما وقف الجيش نزلت أمنا عائشة وجعلت تضع قدمها بين الإذخر والحشيش وتقول: اللهم سلط علي عقربا تلدغني ولا يعلم رسول الله. يعني تريد أن تتألم ليتألم النبي لألمها صلى الله عليه وسلم، كأنه شعور بالغيرة ورغبة في أن يلتفت الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم إليها. هذا النبي العظيم، هذا النبي الكريم الذي كان يغذو بيوته سعادة، وكان يملأ نفوس أزواجه سعادة، وكان يبادر إلى إسعاد هؤلاء الأزواج.
يوم من الأيام كان الصحابة قد اعتادوا أنهم إذا أرادوا أن يعطوا النبي صلى الله عليه وسلم هدية ينتظروا الليلة التي يكون فيها عند أمنا عائشة فيأتوا بالهدايا إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم في تلك الليلة، لأنهم يعرفون حبه صلى الله عليه وسلم لأمنا عائشة ويحبون أن يكرموه في تلك الليلة. فجاءوا بهدية إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم في تلك الليلة، وأصبح النساء أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يغضبون، يقولون: لما تأتي الهدايا كلها في ليلة عائشة؟ فقالوا: لا بد أن نكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكان النساء حزبين، حزب فيه عائشة وحفصة، وحزب فيه أم سلمة وبقية أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. فانطلقوا إلى أم سلمة رضي الله عنها يقولون: يا أم سلمة انطلقي إلى رسول الله، وكانت أكبرهم سنا، فأخبريه أن يتقي الله في عائشة بنت أبي بكر، وأن يأمر أصحابه أن يأتوه بالهدية حيث كان في بيوت أزواجه، مش شرط أنه يكون في بيت أمنا عائشة رضي الله عنها. وبالفعل انطلقت أم سلمة رضي الله عنها وأرضاها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول: يا رسول الله، إن أزواجك يقولن لك اتق الله في عائشة بنت أبي بكر. وكلمة قوية، يعني كلمة كبيرة تقولها النساء للنبي صلى الله عليه وسلم، لكن هنا المعاملة معاملة زوج إلى زوجة وزوجة إلى زوج. وإنهم يطلبن منك أن تأمر أصحابك أن يهدوا لك حيث كنت في بيوت أزواجك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أم سلمة لا تؤذيني. قالت: أعوذ بالله من أذاك يا رسول الله. قال: إني أحب عائشة. قالت: وأنا أحب عائشة يا رسول الله. وانتهت المسألة. رجعت أم سلمة إلى النساء، قالوا: والله ما أغنيت عنا شيئا، لنأتين ابنته فاطمة رضي الله عنها وأرضاها. فأتوا فاطمة الزهراء رضي الله عنها وأرضاها فقالوا لها: انطلقي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. فانطلقت أمنا فاطمة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم تقول: يا رسول الله، إن أزواجك يقولن لك اتق الله في عائشة بنت أبي بكر، وأمر أصحابك أن يهدوا إليك حيث كنت في بيوت أزواجك. فابتسم النبي إلى فاطمة يقول: يا فاطمة يا ابنتي، ألا تحبين ما أحب؟ قالت: بلى يا أبتي، أحب ما تحب. قال: فإني أحب عائشة. قالت: وأنا والله يا أبتي أحب عائشة. وقال النساء: ما أغنيت عنا شيئا، أنت كمان لم تصنعي شيئا. قالوا: إذن لا بد أن نأتي إلى إحدى النساء من نفس حزبها والمجموعة التكتل اللي هم فيه. فقالوا: ننطلق إلى حفصة. فأتوا حفصة وأخبروها الخبر. فانطلقت حفصة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، إن أزواجك يقولن لك اتق الله في عائشة بنت أبي بكر. قال الراوي: وعائشة عند رسول الله. ثم أغلظت حفصة في الكلام على عائشة، فأغلظت عائشة في الكلام على حفصة، فجعلت حفصة تنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وتقول: يا رسول الله، ألا ترى ما تقول هذه؟ أنت مش شايف هي بتقول لي إيه وقاعدة بتشد علي في الكلام؟ فابتسم النبي صلى الله عليه وسلم وقال: إنها بنت أبي بكر. وكأن النبي عليه الصلاة والسلام أراد أن يقول: يا حفصة، أنت ابنة عمر، وهذه بنت أبي بكر، وأنتم أبو بكر وعمر لهما المكانة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ذهبت أنا وأبو بكر وعمر، ورجعت أنا وأبو بكر وعمر. فكان يلازمان رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصديق من هو في مكانته، فكل الأمة تعرف قدر أبي بكر الصديق ومكانة أبي بكر الصديق رضي الله عنهم جميعا. يا إخواني، لما نمر على قصص النبي عليه الصلاة والسلام وعلى سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم لابد أن نشعر بالفخر ونشعر بالسعادة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتقن إدارة الحوار في منزله وبيته، وكان يتفنن في وضع قواعد السعادة في أسرته وإزالة الخلاف والشقاق والنزاع. وانتهت المشكلة، ورجعت حفصة إلى النساء وقالت: إنها بنت أبي بكر، إن النبي يحبها لفضل أبيها، وأنتم تحبون أبا بكر وتعرفون فضله ومكانته. وكأن شيئا لم يكن، زال الخلاف. نحتاج إلى رجل يزرع السعادة في بيته، يذكر زوجته بالأفضال والصفات الحسنة فيها، يحدثها عن أناقتها، عن جمالها، عن بريقها، عن حسن طعامها، عن جمال شعرها، عن هيئتها، يملأها حنانا ويغذوها اطمئنانا، ويؤدي ذلك كله إلى إشباع معاني السعادة في النفس وإنماء ثمرات السعادة، وتخرج أغصان السعادة يانعة مزهرة بإذن الله سبحانه وتعالى.
وكثيرا من الآباء وكثيرا من الأزواج ربما لا يلتفتون إلى هذا المعنى خاصة أمام الأبناء، فلا يرى الأبناء ولا تسجل عقول الأبناء إلا الخلاف والنزاع والشقاق ورفع الصوت والغضب وربما بعض الشتائم والتجاوزات. لكن الأب اللبيب العاقل والزوج الذكي هو الذي يبحث كيف يزرع في أولاده معاني سعادة عندما يؤدي هذه السعادة وينشرها في بيته بين زوجته ومع أولاده وأسرته. يا جماعة، هدي النبي صلى الله عليه وسلم أعظم هدي، وكثيرا ما أمر على هذه الآية فتستوقفني: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. أسوة حسنة، نقتدي بهذا النبي، والذي يريد فعلا أن يعيش السعادة يفعل كما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، وينظر كيف يمكن أن يشبع رغبات الزوجة ويرضيها ويؤنسها كما كان يفعل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وكما كان يكون في مؤونة أهله وخدمة بيته ومساعدة زوجاته، يخبرهم أن هذا شيء يسعده. ولم يترفع رسول الله، ولم يقل رسول الله: كيف وأنا النبي أخدم في بيتي، ولماذا لا آتي بخادم أو عامل يخدم؟ إنما أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يذهب الكلفة وأن يزرع سعادة في بيته، ونحن مأمورون أن نزرع السعادة في بيوتنا. قصة من القصص الجميلة التي حقيقة يعني أعرف صاحبها. يقول: يا شيخ، عودت نفسي لا أدخل البيت إلا ومعي قطعة حلوى للزوج. يعني دخلت معايا شوكولاتة، دخلت معايا عصير، دخلت معايا شيء من الحلوى أو اللبان الذي يمضغ. هذه عادة اعتدتها كثيرا، لدرجة أن أولادي أصبحوا يدركون يقينا أنهم بمجرد أن يدخلوا أيديهم في جيب الملابس أو المعطف أو الجاكيت أو الثوب لازم سيجدوا حلويات. وكنت قد اعتدت فعل ذلك منذ أيام زواجنا الأولى، وكانت زوجتي تفرح كثيرا رغم أنها شيء تافه، قطعة شوكولاتة أو قطعة لبان أو حلوى أو بونبوني، إلا أنها تشعر بسعادة. وكنت أرى الابتسامة في وجه زوجتي، وكنت أتقرب إلى الله سبحانه وتعالى بهذا العمل، وأقول: يا رب، بهذا العمل ارزقني التوفيق والبركة، لأني أدخل السرور على قلب زوجتي. يقول: حتى جاء في يوم من الأيام خلاف بيننا وبين بعض الجيران، فقال للرجل الجار اللي معايا في نفس البيت، قال: يا أخي مش كفاية إن كل شوية زوجتي تقول ده أنت حتى ما بتجيبش شوكولاتة زي فلان ما بيجيب شوكولاتة، ما بتجيبش بونبوني زي فلان ما بيجيب بونبوني. فيقول: يعني أمر تافه ما توقعت أبدا أن تحكيه الزوجة أو تقصه على جاراتها. وشعرت بالفخر أنني فعلا وضعت بصمة في قلب زوجتي وفي قلوب أبنائي وأولادي وبناتي. لنزرع السعادة في بيوتنا، ولنجتهد في زرع السعادة، ولنفكر كيف ندخل السرور على الأولاد والزوجات، ولندرك أن هذه عبادة، وأن من أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. وربما كان من أنواع السعادة أن ترفع الكرب عن هذه الزوجة، تقضي عنها دينها دون أن تدري، أو ربما تكون في مؤونة أهلها أو أسرتها دون أن تدري. وكم من أب أو زوج قدم مفاجآت لأهل زوجته حبا في زوجته، وكم تفخر الزوجة وتشرف وترفع رأسها فرحا وسرورا أن لها زوجا يوقر أهلها ويحترمهم ويأتيهم بالهدايا ويغدق عليهم ويثني عليهم ويسمعهم كلاما جميلا، وهذا بلا شك يزرع سعادة. وأنا أشبه هذه المعاني وهذه الأفعال يا جماعة بالنقاط التي يمكن أن يتحصل منها الإنسان بعد ذلك على مكافأة. يعني أنت لما تعمل عملا جميلا يكون فيه سعادة للزوجة، أو تعملين عملا تكون فيه سعادة للزوج، أنتم يا جماعة تحصلون على نقاط. هذه النقاط بعد مرور مدة زمنية طويلة ستكون سببا في نسيان الخلاف، وستتذكر المرأة أفضالك، وسيتذكر هذا الزوج أفضالك، وكل واحد فيهم سيتذكر أن لهذا موقفا معه جميلا مشرفا كان قد عاش منه سعادة طوال الوقت. فكيف إذن أن أنسى هذه المواقف وأهدم هذه الأسرة
وأفرق هذا المكان الذي جمعنا زمانا طويلا. ولا شك أن من أسباب السعادة ومن زرع السعادة أن أحرص على آخرة الزوجة، وأن أشاركها في عمل خيري، في صدقة، في بر، في أعمال صالحة. وأذكر أن إحدى الزوجات جزاها الله خيرا كنت في الحج فاتصلت علي في يوم عرفة تقول: قد أنفقت مالك كله، كل الفلوس أنفقتها. فقلت: الله يسامحك، يعني لماذا؟ طيب أنا تركت جزء من المبلغ، عندما أرجع من الحج يعني يكفي إن شاء الله. فقالت: الحمد لله أنفقته لك عند الله. اشتريت أنا وصديقاتي عجلا وذبحناه ووزعنا أكثر من 400 صحن على الفقراء والمحتاجين والمساكين. فرحت فرحا كبيرا ووجدت سعادة كبيرة، فجزاها الله عني خيرا. وجزى الله كل أب وكل أم وكل زوج وكل زوجة زرعوا السعادة في بيوتهم وملأوا قلوب أبنائهم حبا ومودة ورحمة. أسعد الله قلوبنا وبيوتنا وبيوتكم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. يا بحر غرام يجمعنا يمنحنا حبا وأمانا، يسقينا شوقا وعطاء ويزيد الأرواح حنانا، ويزيد الأرواح حنانا.